مساء الخير مساء الخير مساء الخير. آه تحياتي وكل سنة وانتم طيبين وبعود الأيام عليكم. آه عاوز أتكلم في حد أنا معرفوش ولم أقرأ له، لأني اتربيت وما عنديش القدرة على القراءة. عندي مرض اسمه ديسلكسيا، فقراءة اللغة العربية ما كانش عندي القدرة اللي أنا أقرأ، وما كانش عندي القدرة اللي أنا أشتري كتب لأنه اتربيت فقير. ولكن اكتشفت أب روحي باسمه الكاتب محمود السعداني. كنت سمعت عنه من محمود سعد ومن بلال فضل، ولكن كان لي الحظ اللي أنا أشوف فيديوهات ابنه أكرم، وبدأت إن أنا أسمع كل شيء على محمود السعداني وذكرياته مع عبد الناصر. أنا أبويا مات وأنا 9 سنين، فما حضرتش يعني الأب، ولكن من ذكريات أكرم السعداني. أنا بقول كده يعني مش يعني مش محتاج حاجة من حد، ولكن بصراحة اكتشفت أب روحي بالأستاذ الفنان الكاتب محمود السعداني، وذكرياته مع عبد الناصر، وذكرياته مع أنور السادات، وذكرياته مع مبارك، وذكرياته مع ملوك ورؤساء العالم العربي، وذكرياته مع عبد الحليم حافظ ومع فنانين عصره. بصراحة الفن المصري اللي هي القوة الناعمة أيام عبد الناصر وأيام السادات وأيام في بداية أيام مبارك، كانت من أعظم القوى الناعمة للعالم العربي. ومن حكاياته وذكرياته ابنه وكلامه عنه، حسيت اللي هو أب روحي ليا بجماله وبفنه وبمواقفه. وده حاجة يعني نفقدها الآن، نفقد المعلم، نفقد الأب الروحي، نفقد اللي الواحد عنده هيرو، مثل أعلى. بصراحة أنا بقول الكلام ده وما كانش ليا الحظ ولا أنا أقدر أقرأ كتابته، يعني لأن اللغة العربية بتاعتي أنا بشوف الجملة مقلوبة، يعني الجملة بتبقى في دماغي مقلوبة وأنا شايفها على سطور الكتابة. فده مرض معروف، وحتى أنا لما بتكلم دلوقتي المعلومة في دماغي مترتبة، ولكن لما بتوصل لبقي المعلومة بتبقى طالعة زي ما انتوا شايفين فيها كسور عربية، ولا أنا ما بعرفش أتكلم عربي ولا إنجليزي. ولكن أنا يعني بشكر الأستاذ أكرم إن هو بيسجل ذكريات أبوه
وذكريات ابوه مش بس بتوريك عظمة السعداني، ولكن بتتعرف على ناس كتير حوالين السعداني، من مأمون الشناوي وكمال الشناوي واللي حواليه والناس وحبه للجيزة. أنا يعني حبي لبورسعيد، فالراجل ده كان بيحب الجيزة قوي، بيحب أهل قناة السويس وإسماعيلية. يعني أنا عاوز كل واحد مش لاقي عظمة في الفن الحالي ومش لاقي كتاب عظماء وصادقين في الوقت الحالي. السعداني دخل السجن أيام عبد الناصر، السعداني أخذ 2 أيام السادات. ف يعني العظماء الكتاب في تاريخنا المعاصر، اللي هو من سنة 50 لغاية سنة 2000، عظماء الأمة وفنانين الأمة دفعوا ثمن كتابتهم وصراحتهم أمام الحكومة وأمام الرئيس. وهو يعني من قبل ما يموت الله يرحمه كان بيحب، مع إنه سجنه، كان بيحب جمال عبد الناصر، أو أعتقد المشير. السادات سجنوا أيام 15 مايو اللي هي ثورة التصحيح. فأنا طالع كده وأنا عارف إن الناس مش مهتمية بالكتابة وبالقراية، وكان نفسي أعرف أقرأ عشان كنت أقرأ كل كتبه. ولكن أنا دلوقتي بفتش على كل حاجة السعداني قالها في الإنترنت أو ابنه حكاها عنه. فالناس اللي بتحب الثقافة المصرية الأصيلة، والسعداني كان بيقعد مع الناس القليلين قوي، وبيقعد مع ملك ومن ملوك، يعني ملك المغرب قذافي، ملوك الخليج شيخ زايد، وهكذا. فأنا قلت أطلع أقول الكلمة دي لأن أنا في حالة انشكاح، وفي حالة إن عارفين لما تحط في جيبك في جاكيت بتاع السنة اللي فاتت وتحط إيدك تلاقي فلوس. أنا ما تلاقيتش فلوس، أنا تلاقيت كنز عن محمود السعداوي، وراجل شبهنا كده. شكرا، سلام عليكم. سيد بدرية من مدينة بورسعيد الباسلة ومن حارة أبو دنيا. قشطة عليكم.